نجي نعمل اي منظر زي نرقص ولا حاجه يعني نفك عن نفسينا من ان احنا مش عارفين حاجه. شيماء يلا بقى بس بقى يا شيماء بس. طب انا هروح. روح. طب شويه كده وشديني احسن افضحها من الدريب. يمشي يا أشرف. عمرك حرامي وتلفك بلدي وشامي ولا هتهش ولا تنش مطيورة وطلها حال تسرق اللي جابك تلمك. حقلي عمال يودي ويجيب وانا مش هستريح غير لما اعرف راسي من رجلي. راسك ايه ورجليك ايه؟ اعمل ايه من عريس؟ اه بس انت عايم على وش الفتة اهو ومبسوط وعمال ترقص على ان انت ايه فرحان بجد. شكلك ناويها يا اشرف. انت اتجننت ولا ايه؟ ما احنا اتفقنا انا وانت في مركب واحد. بس انا مش مطمنه. اللي اتفقنا عليه مش ده اللي بيحصل دلوقتي. اللي اتفقنا عليه ما اقدرش اغيره، عارفه ليه؟ عشان روحي بين ايديكي. روحك؟ من امتى الكلام ده؟ على فكره انا كان لازم اقول لك على حاجه مهمه قوي. قولي وخلصي. البيبي اللي نزل كان ابنك انت. يعني عايشه مش عدوتي انا بس. عدوتك انت كمان عشان قتلت ابنه. كان ولدين؟ الله يرحمه. الله يرحمه. واللي خلق الخلق. واللي خلق الخلق. لو حد عرف الحدوتة دي هكون قتلك. فاهمة؟ واسمعيني حقك هيوصلك يعني هيوصلك. ماشي؟